العنوان: الدمية التي تفتح عينيها. في منزل هادئ على أطراف المدينة، كانت تعيش طفلة صغيرة تدعى ليلى. كانت ليلى تحب اللعب بدمية قديمة حصلت عليها من جدتها. كانت الدمية جميلة، لكن عينيها كانتا غريبتين، كأنهما تراقبان كل شيء. قالت الجدة يوما بصوت هادئ: اعتني بهذه الدمية جيدا، ولا تتركيها وحدها في الظلام. لم تفهم ليلى ما قصدت، لكنها ضحكت وقالت: إنها مجرد دمية. في تلك الليلة وضعت ليلى الدمية بجانب سريرها ونامت. مرت ساعات، وفجأة استيقظت ليلى على صوت خافت. ليلى فتحت عينيها بسرعة، نظرت حولها. الغرفة كانت مظلمة وهادئة. من هناك؟ سألت بخوف. لا أحد، أجاب. حاولت أن تعود للنوم، لكنها شعرت بشيء غريب. نظرت نحو الدمية وتجمدت. الدمية لم تكن في مكانها، كانت على الكرسي قرب النافذة، لكن ليلى كانت متأكدة أنها وضعتها بجانبها. ابتلعت ريقها بصعوبة ونهضت ببطء. ربما أنا التي وضعتها هناك، قالت لنفسها. لكن فجأة تحركت الدمية قليلا. تراجعت ليلى خطوة للخلف. هل أنت حية؟ همست. صمت. ثم ابتسمت الدمية، ابتسامة صغيرة لكنها مخيفة. قفز قلب ليلى من الخوف. ألعبي معي، قالت الدمية بصوت بطيء. صرخت ليلى وركضت نحو الباب، لكن الباب كان مغلقا. حاولت فتحه، لكنه لم يتحرك. افتح! افتح! صرخت، وفجأة انطفأت الأنوار وأصبحت الغرفة مظلمة تماما. خطوات صغيرة تقترب. تك تك تك. ليلى كانت تبكي الآن. اتركيني، صرخت، لكن الصوت اقترب أكثر. أنا وحيدة، قالت الدمية. أريد صديقة. شعرت ليلى بشيء يلمس قدمها. نظرت للأسفل ورأت الدمية تقف أمامها. صرخت بقوة وقفزت إلى السرير. ابتعدي عني! لكن الدمية تسلقت السرير ببطء. لن أؤذيك، قالت، فقط ابقي معي للأبد. أغمضت ليلى عينيها وهي تبكي. هذا حلم، هذا حلم. وفجأة تذكرت كلام جدتها: لا تتركيها في الظلام. فتحت عينيها بسرعة وبحثت عن المصباح. ضغطت الزر، وفجأة امتلأت الغرفة بالنور. اختفت الدمية. كل شيء عاد طبيعيا. الباب انفتح والغرفة أصبحت هادئة. ليلى جلست وهي ترتجف. هل انتهى الأمر؟ نظرت حولها. لا شيء. تنفست بعمق وأخذت الدمية ووضعتها في صندوق وأغلقت عليه بإحكام. في اليوم التالي ذهبت ليلى إلى جدتها. جدتي، الدمية كانت تتحرك، قالت بخوف. نظرت الجدة إليها بجدية. قلت لك لا تتركيها في الظلام. لماذا؟ سألت ليلى. تنهدت الجدة وقالت: لأنها لا تحب أن تكون وحدها. في تلك الليلة نامت ليلى بدون الدمية. شعرت بالأمان أخيرا، لكن في منتصف الليل سمعت صوتا خافتا. ليلى فتحت عينيها ببطء والتفتت نحو الصندوق، وكان مفتوحا، والدمية لم تكن بداخله. النهاية أم ربما البداية؟ إذا أعجبتكم قناتنا فلا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.